تحية لحضراتكم في كل مكان. اليوم اللي بيشهد 28 حقيقة اختراق جديد للوعد الأمريكي. لسه ترامب بالأمس ممدد المهلة 10 أيام لحد يوم الاثنين بعد المقبل، وإسرائيل النهاردة بتقصف منشآت نووية ومنشآت لإنتاج اليورانيوم والماء الثقيل في إيران، وإيران بترد رد فوري بإنذار للإخلاء للعديد من المصانع الأمريكية الكبرى في الخليج. حقيقة مصانع الحديد والصلب في غالبيتها يعني الكبرى في الخليج. النهاردة الموجة 84، الأجواء بتزداد سخونة بشكل كبير جدا. منذ قليل كان الحوثيين أعلنوا عن بيان عسكري مهم. البيان صدر الآن. المتحدث العسكري باسم أنصار الله: نؤكد ضرورة وقف العدوان على فلسطين ولبنان وإيران والعراق. أيدينا على الزناد للتدخل إذا استخدم البحر الأحمر لتنفيذ عمليات ضد إيران. أيدينا على الزناد للتدخل إذا انضمت أي تحالفات أخرى مع أمريكا وإسرائيل. حقيقة تلك التصريحات بتأتي متسقة مع رؤيتنا اللي قلناها لحضراتكم ليست سرا يعني أكتر من مرة، إنه ورقة الحوثيين هي، عارف أنت، زي الورقة المقلوبة، رصاصة مهمة جدا يتم الاحتفاظ بها لتوقيت تشتد فيه الحرب، عشان ما تبقاش إيران حرقت كل الأوراق. اللي على الجبهة دلوقتي إيران وحزب الله والمقاومة الإسلامية في العراق، اللي بيأدوا أداء قوي جدا. لكن الحوثيين، ده البيان اللي صدر الآن إنه إذا امتدت للشبكات للبحر الأحمر إيديهم على الزناد، أو إذا انضمت أي تحالفات أخرى لأمريكا وإسرائيل فإنهم لن يترددوا على الدخول في المعركة. الموجة 84 النهاردة من القصف استهدفت كمان قاعدة الخرج في المملكة العربية السعودية، وتم قصف طائرات للتزود بالوقود زي اللي كانت موجودة في قاعدة سلطان، وأيضا تم تدمير منظومة للدفاع الجوي الأمريكي في قاعدة الخرج. أيضا في الموجة 84 النهاردة تم استهداف قاعدة مبارك في الكويت، اللي يبدو أن الأمريكان التقارير الاستخباراتية بتقول بقى يستخدموها كقاعدة بديلة للقاعدة الأمريكية، فعشان كده استهدفت بضراوة. والفيديوهات اللي نشرت النهاردة وضحت إصابات كبيرة جدا في قاعدة مبارك في الكويت. قاعدة مبارك في الكويت، هجوم عنيف على قاعدة مبارك وعلى مخازن الوقود في القاعدة نتيجة استخدام القوات الأمريكية ليها.